نعرف الطفل ان في مناسبة ما، وليكن عيد الاب مثلا، فهتشوفوا ازاي الاخصائيه برضو علمت الطفل انه في مناسبه، وانه ازاي يتعامل او يتفاعل مع المناسبه من خلال الحاجه اللي هو بيحبها. Father's Day is just around the corner, and dads everywhere will be receiving ties and mugs. But no gift would mean more to dad on this special day than a homemade gift from his child. طبعا الاخصائيين عندنا في مصر ما بيعملوش كده خالص. الاخصائيين عندنا في مصر بيحطوا برنامج واحد وابتدوا يطبقوه على الاطفال كلها مهما كانت الاختلافات ما بينهم. اول ما الطفل بيتشخص ان هو او بيتم تشخيصه ان ده طفل توحد، بياخدوا البرامج دي ويطبقوها زي ما هي على الاطفال كلها. البرامج دي في الغالب بتبقى برامج كلاميه، ما بيعتمدوش ما بيستنوش يشوفوا الطفل ده موهوب في ايه. الاطفال دي موهوبه جدا، واغلبهم موهوب في المزيكا وفي الرسم. الاطفال دي انا ما شفتش حد فيهم واخد فرصته في المراكز من ناحيه الرسم او المزيكا او الاغاني او انه يعزف على آلة بيحبها. القصه كلها انه انا بتعامل مع الطفل ده عن طريق الكلام. انا كل اهتمامهم انه الطفل يكون بيتكلم، لان شكوى الام في الغالب انه طفلي او ابني اتاخر في الكلام وما بيتكلمش، ما بيعرفش يعبر عن نفسه. مع ان الحقيقه ان الطفل ده ممكن يعبر عن نفسه بطرق ثانيه كتير واحسن من الكلام، وتبقى هي دي طرق تفوقه ومجال حياته حتى طول العمر اللي يبقى متفوق فيه حتى عن كتير من الاصحاء من زمايله واللي في سنه. بس احنا في المراكز بتاعه القاهره كلها، يعني القاهره نفسها كمان ما فيهاش اي حد بيتعامل على حسب اختلاف التوحد من طفل للتاني. اصلا التوحد كمرض في اطياف وفي فاريشنز وتغيرات كتيره جدا من طفل للتاني، وما بيتشخصش الولد انه توحد الا لما يكون متوفر فيه مش اقل من 4 علامات للتوحد. في اطفال كتير بيبقى متوفر فيها علامتين مثلا من ال4 والباقي مش موجود وبيتشخص ان هو توحد، بس هو ده ما بيبقاش توحد، بيبقى اسمه طيف توحد او اوتيستيك سبيكترم، اللي هو يعني معدي على الاوتيزم، مش بيور اوتيزم، مش اوتيزم صريح. فاحنا هنا في مصر ما بنفرقش بين ده وده، وده اللي مخلينا كمان مش عارفين نعمل احصائيات، لان لو عملنا احصائيه هناخد ان الاطفال كلها اوتيزم. يعني في اطفال من الاوتيزم بيتكلم كويس جدا بس ما بيعرفش يتفاعل عاطفيا، ما بيعرفش يندمج في مجتمع، بيكون منطوي ومنزوي لوحده وبيتكلم عادي جدا. بس في اطفال تانية مشكلتها كلها انها بيجيلها نوبات غضب شديده جدا، فبتتشخص على انها توحد او اضطراب سلوكي على الاقل، فبيحطوها مع التوحد وبيعملوا لها وبيتعاملوا معاها بنفس البرامج بتاعت التوحد، البرامج اللغويه والبرامج التاهيليه كل ده وتعديل السلوك. طب انت شفت السلوك ده ايه؟ طب شفت السلوك ده نتيجه ايه؟ طب جربت تمنع السلوك ده من الاول؟ لا، هو بيتعامل على انه كله حاجه واحده وبيطبق البرامج كلها على كل الاطفال بكل الدرجات بنفس الطريقه. للاسف ما بيبقاش فيه استجابات كويسه للعلاج او المتخصصين مع الاطفال عندنا في مصر في علاج التوحد. الطفله دي عندها توحد، عايزاها تبتدي تلون وهي بنفسها بتبتدي تساعد الاطفال وتوريهم ازاي يلونوا. الطفل ممكن ما يلونش بحاجه ماسكها، ممكن يحب يلون بصباعه فبيلون بصباعه، يعمل الحاجه اللي هو بيحبها بالطريقه اللي هو بيحبها. العلاج بتاع الاوتيزم بيبتدي في الاول 1 to 1 او 1 لواحد، المتخصص مع الطفل، عشان العلاج يكون مكثف ويكون جاي تاثيره ال 100% على الطفل. فدي الطريقه اللي هي وريته وخلت الطفل كمان لزقه، عرفته ان في مناسبه او في حاجه خاصه بالاب.